السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ يا رب تكونوا جميعا في احسن حال. لو انت شغال في السوشيال ميديا او في مجال السوشيال ميديا، تصميمات السوشيال ميديا يعني، هتواجهك مشكلة ان هي اختيار الخطوط. لما حد بيجي يخش في المجال بيبقى الازمة الوحيدة بالنسبة له بتبقى فونت مش كويس، انا مش عارف اختار الفونت، انا مش عندي ما عنديش مكتبة كويسة من الخطوط. بتبقى أزمة إن هو يختار فونت كويس يليق على التصميم اللي هو عامله. تمام. بالذات خطوط السوشيال ميديا أو مجال السوشيال ميديا عموما، تصميمات السوشيال بتبقى محتاجة خطوط متحررة شوية، أو خطوط فاني فيها لعب، فيها مثلا خطوط بولد شوية، خطوط ممكن تكون تخينة يعني بتبقى فاني شوية عن الفونتات التانية أو الخطوط التانية اللي هي إيه، متداولة. فانا جمعت لكم النهارده مجموعه من الخطوط اللي انا بستخدمها على المستوى الشخصي، ومش هتلاقوا لينك التحميل تحت في الوصف، لان انا مش عايز افرض عليكم خطوط بعينها. انت هتتفرج، شوف الخط اللي هو هينفعك، شوف الخط اللي مثلا ممكن يفيدك في تصميماتك، وابتدي نزله. هتكتبه بس على جوجل او على اي موقع من مواقع الخطوط، ودي هنبقى نعمل عليها حلقه، ان انت في مواقع معينه كده بتسهل عليك ان انت تخش تلاقي الخطوط كلها. الخط اللي يعجبك خش يا دوبك خد اسمه واكتبه على جوجل، هيطلع لك كذا موقع او كذا سورس ممكن تنزل منه تنزل منه الفونت ده. عفوا. تمام. هنستعرض دلوقتي مجموعة من الخطوط مع بعض ونشوفهم كده ونشرح كل واحد ممكن تستخدمه في ايه. يعني اول خط معانا هو خط اسمه خط اهاليل. الخط ده انا بحبه جدا على المستوى الشخصي. هو فكرته ان انا كاتب هنا وزن واحد عربي فقط، لان ممكن تلاقي خط ممكن يكتب عربي وانجليزي، وده بيبقى كويس جدا. لو انت مثلا عندك الكابشن في التصميم ممكن يكون عربي، ممكن يكون انجليش، او ممكن يكون ميكس ما بين الاتنين. فانت بتحتاج خط يفيدك في الاتنين. يعني ما تكتبش مثلا الكابشن عربي بفونت معين، وتيجي في الكابشن الانجليزي او مجرد هنت بسيط كده، بتبقى محتاجه ان هو يرد على الكابشن اللي فوق. فناس كتير بتفضل ان هو الخط اللي هيستخدموه يكون شغال عربي وانجليزي بس. مش هتلاقيها قوي في الخطوط اللي احنا هنقولها ديت، او الخطوط بتاعت السوشيال ميديا عموما. تمام. فخط اهاليل ده خط كويس، خط ممكن يفيدك في التصميمات بتاعتك. موجود منه وزن واحد، وزن واحد يعني مثلا اللي هو بولد بس كده بنفس الشكل كده. تمام. بيكتب عربي بس، ف هيفيدك جدا، شكله كويس جدا، ممكن يتطبق معاك على اي حاجه انت تعملها. تمام. الخط اللي بعده اسمه خط جالاكسي او اي جالاكسي. برضو مفيد جدا وحلو جدا. انت ممكن تعمل مثلا منه، يعني تستخدمه ببلاش سوشيال ميديا، ممكن تستخدمه كلوجو، ممكن تعمل مثلا كلمه لوجو كده مفيد وحلو. تمام. الاوزان ممكن تلاقي منه الوزن اللي هو البولد، معلش هي مكتوبها غلط. وهتلاقي منه السوليد اللي هو الرفيع شويه. تمام. برضو بيكتب عربي بس. الخط اللي بعده اسمه خط جرافيتي، جاي من الرسم اللي هو الجرافيتي او عارف جرافيتي. تمام. موجود منه وزنين، الوزن اللي هو ده المصمت ده، تمام، او والشكل التاني اللي هو المفرغ. ممكن تستخدم الشكل المفرغ ده ان انت تعمل بيه زي باترن كده. تمام. او تكرر الكلمة بتاعتك، بنشوفها برضو في تصميمات كتير. بيكتب عربي بس، لان الشكل ده يعني مش متخيله ان هو يكتب انجليزي كمان. تمام. الخط اللي بعده اسمه خط دوشة. خط حلو برضو، بس ممكن ناس ما يعجبهاش مثلا ان هو دوشة، يعني شكله دوشة كده في الناس بالذات اللي هي عندها او دي، ممكن ت... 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 تزعل منه او تتضايق منه. بيكتب برضو عربي بس، ما بيكتبش انجليش. انا زي ما قلت لكم ان انت معظم الخطوط هتلاقيها تكتب عربي بس، ما قلما لما تلاقي خط مثلا يكتب معاك عربي وانجليزي. الخط التاني اسمه صحاح او ايا يكن النطق ده. خط حلو برضو، انا بستخدمه على المستوى الشخصي. بحب انا الخطوط اللي هي بتبقى بولد ديت، بتطبع معايا تصميمات بشكلها كويس. ممكن مثلا التصميم بتاعي يبقى عبارة عن ستوك بس بسيط كده، فبحاول ان انا املى الكابشن كمان جنبه، فده بيفيدني جدا. موجود منه وزن واحد، بيكتب عربي بس. تمام. الخط اللي بعده اسمه موجة، او جاي من القناة اللي هي بتاعت الموجة كوميدي.
كان شكله حلو برضو. هتلاقي اسمه كده موجة مجدي سليمان او ايا يكن. مفيد برضو، شكله حلو، ممكن تستخدموه كتير في السوشيال. ممكن برضو في الحاجات الاوت دور بتنفع معاك الفونتات اللي هي البولد ديت. الاوزان وزن واحد، بيكتب برضو عربي بس. تمام. الخط اللي بعده اسمه ماكين، برضو يعني في لعب شوية. زي ما قلت لكم ان الخطوط او السوشيال بتبقى محتاجة حاجات اللي هي فيها لعب او فيها فاني شوية. تمام. الاوزان اللي موجودة، هو ده موجود منه 3. لو تلاحظوا انا مش عارف ايه الفرق اصلا، بس يعني هو موجود. لو انت نزلته هتلاقي فيه 3 اوزان كده، بس انا مش عارف ايه الفرق. يمكن ده مايل شوية وده برضو ده صغير، معرفش، بس هو برضو بيكتب عربي بس. تمام، ايا يكن. لو عجبك وبنزله، ما عجبكش خلاص. الخط ده انا ما عرفتش اقرا الاسم والله، بس انا سبت الاو اي ديت وكتبت جوبي او جوبي. تمام. شكله حلو، شكله مختلف، مطرقع. موجود منه وزن واحد، عربي بس برضو. تمام. الخط ده اسمه رؤوف، حلو جدا. قريب من اللي هو الكوفي المربع، بس هو متحرف. يعني لو تلاحظوا ان ده موجود منه 4 اوزان. هتقول لي ايه الفرق؟ هو ده فعلا في فرق. اللي هو ده الحروف بتاعته هتلاقيها حادة شوية، ده يمكن واخدة كيرف شوية، ده واخدة كيرف قوي، دي خلاص رايحة. الاوزان 4 اوزان زي ما انتم شايفين، حلو جدا. يعني احنا ممكن نستخدم فوق، يعني بلاش ده. ممكن نستخدم ده او ده، او ممكن ده برضو. ممكن ده تستخدمه ان انت تعمل بيه لوجو. بالناس بالذات اللي هي الخط الكوفي ده بيبقى مفيد جدا. تمام. موجود منه عربي بس ما بيكتبش انجليش للاسف. الخط اللي بعده اسمه رواج، شكله كويس، بولد برضو. انا زي ما قلت لكم شخصيا بفضل الفونتات البولد، او الخطوط اللي هي بيبقى موجود منها كمان اللي هي المفرغه ديت، بتبقى شكلها حلو، بتفيدني جدا. بقدر استفاد منها ان انا ممكن اعمل بيها باترن، او اكرر الكابشن تحتيها كده واخليه خفيف كده من تحت، بيدي منظر جمالي شكله كويس. انا مش عارف ايه الفرق ما بين الوزنين دول، بس احنا خلينا في الاتنين دول، يعني اول واحد وتاني واحد. ده مصمت وده مفرغ. كويس جدا، هيفيدك برضو. الاوزان يعني هو مكتوب 3، بس انا مش شايف فرق ان هو ما بين الاتنين دول وبعض، فخلينا نفترض ان هما 2. برضو بيكتب عربي بس ما بيكتبش انجليش. تمام. كده دول 10 خطوط انا حبيت استعرضهم معاكم. لو حابينهم او عايزين تستخدموهم، ممكن تبحث عن كل اسم خط كده على جوجل، هيطلع لك الخط. انا مش عايز افرض عليكم ولا اقول لكم حملوا ده ونزلوه، علشان هتبقى فيه ان شاء الله حلقة ان انت ازاي تختار الخطوط بتاعتك للتصميمات بتاعتك، او ازاي تفلتر الخطوط عندك، او يبقى عندك الفكرة ان انت الخط ده هستخدمه لكذا او كده. تمام. فانت صاحب القرار، انت الخط ده عجبك وهتستخدمه، خلاص استخدمه في التصميم بتاعك. مش هتاخده اكتر من الاسم الانجليش وهتكتبه على جوجل، هتنزله بكل سهولة. لو عجبتك الحلقة وعجبك ال10 خطوط دولت، ما تنساناش من اللايك والسبسكرايب والشير عشان يوصلكوا كل جديد. شكرا.